اسوي لك تجربة الآن. انطي الموبايل لأي واحد من أصدقائك على أنه يقلب ريلزات. قلتها صح مو؟ reels. فيقلب. انت مثلا ال reels الاول حفظه شنو هو اللي انطيته اياه انت. قلب الاول، احسب 1 2 3 4، وصله 7 مثلا. قل له اوقف، تتذكر الاول شنو كان؟ ثق واعتقد وراح تتفاجأ، يعني يمكن 90% اللي خاضوا هاي التجربة ما يتذكر. مع العلم احنا ما ترى على فكرة هو ايش قد المسموح به حسب التواصل الاجتماعي، دقيقتين لو اقل. ال reels ايش قد وقته؟ دقيقة؟ اي احنا الدقيقة ما نكملها، يعني 6 ثواني 7 وعبر. هال6 ثواني 7 ما قدر يتذكرها، انمسحت ذاكرتك بس ما تدري. 9 ساعات 10 ساعات انت لازم التليفون تقلب تقلب تقلب، تدفع. شلون قبل ذول اهل المردي يدفع بالبلم حتى يعبر للطرف الاخر. احنا ندفع بس ما ندري وين راح نعبر، راح نعبر الى مسح كامل لذاكرتنا، كل شيء ما تتذكر. ثق بالله. وما عندك خلق الان، معظم شبابنا حتى القاعدين الان كل احنا لك خلق تتابع محاضرة علمية ساعة 60 دقيقة؟ والله ما لك خلق. ليش؟ مع العلم قبل هذه اللعنة، لعنة التليفونات، قبل هاي اللعنة كنا نقدر نتابع ساعة وساعتين طبيعي جدا. هسه تقولب المخ، والنفس كالطفل، البوصيري يقول والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. احنا تقولبنا هالشكل، علمونا على أنه العقل ما يستحمل أكثر من ثانيتين 3 4.